صباح الخير ابن العم علي كولو، استاذنا الحلو الجميل، ان شاء الله تكون بخير يا رب انت وعائلتك كلكم ان شاء الله يا رب. وجهت رسالة المرة الماضية للشعب الكردي من خلالك، الشعب الكردي العظيم، بمناسبة توحيد الكلمة بالمؤتمر العام. اليوم حابب وجه رسالة إلى القيادات الكردية في سوريا. حابب قلين أرجوكم أرجوكم كونوا على كلمة واحدة وصف واحد وقرار واحد. أنتم أمام فرصة تاريخية لا تكرر. من بعد نضال الشعب الكردي مئات السنين، وشو صار عليه من قهر وتهجير واختباء وخوف، الخوف من الهوية، يعني الخوف انه حدا يعرف انك كردي. واليوم اجتنا هاي الفرصة، فرصة اجتنا من الله. كونوا متوحدين بكلمتكم، وخلفكم شعبكم كلنا، وخلفكم كلنا وراكم، ايدنا بايدكم. انتم املنا ومستقبل الاجيال بين يديكم. يعني بتمنى يوم قول انا كردي بدون ما اخاف. يعني تخيل لوين بتمنى اليوم كل اكراد سوريا مصيرهم مستقبلهم بين ايديكم. بعرف انها مسؤولية صعبة وبوقت صعب، بس المسافة بين الحق والباطل بالموقف بس كلمة، وهي الكلمة بتعمل فرق كبير كتير كتير. نحن معكم بقلوبنا وعقولنا ودعائنا. الله يوفقكم، والله ولي التوفيق. كردي من مدينة طرطوس لا يستطيع ذكر اسمه، تخيل، يرعاك الله. والسلام عليكم، على أمل اللقاء القريب.